على الأغلب أنت مو قريان العقد قبل ما توقعه. نسي الدنيا لما شاف المصاري وقبض 6 شهور. ما فيك تطلعه من البيت، لا تحلم. افتحي الباب لشوف. جيداء ما بدها من ابنك أي شيء بنوب، بعدين جيداء هلأ انخطبت. ومين اللي بده ياخذ هيك وحدة؟ أنا يا مدام. امرأة. قسمت أنت بنتي ما؟ يومياً 6:45 المساء على MTV.